à tous, j'espère que vous allez bien et bienvenue dans cette vidéo. Alors, أول حاجة هاد l'exercice اللي غنخدمو اليوم على لو كو. دونك في لا فورس دي فونت غتلقى واحد لو شابيتر اللي سميتو لو كو دو فيزيت. دونك غادي نخدمو اليوم exercice على لو كو دو فيزيت. دونك قبل ما نبداو اول حاجه خصكم تبحثوا ولا تفهموا لو كو دو فيزيت شنو هو. خصكم تبحثوا على لي شارج سوسيال شنو هي، لي شارج سالاريال غير باش تفهموا هادشي مزيان. بلوس عاوتاني تشوفوا لا ريمونيراسيون، تقدروا تحفظوا ان ديفينيسيون ولا تعبروا غير من عندكم، حيت سي بوسيبل تلقاوها في ليكزام يقولوا لكم سي كوا la rémunération ou عطيوني des avantages ou des inconvénients على la rémunération. après عاوتاني يقدروا يعطيوكم حتى الفيكس. c'est quoi un fixe, c'est quoi la commission, c'est quoi la prime, شنو يعني les définitions ديالهم plus les avantages ou les inconvénients de chacun. يعني اي واحد فيهم يقدروا يعطيوكم تحطوا les avantages ديالهم و les inconvénients وهذه ديجا تحطات. donc le coût de visite la plupart des fois كيتحط لكم تحسبوه العام و دي فوا كيعطيوكم تحسبو غير لو موا. داكوغ نفس الميثود. دونك نمشيو لي زيليمون اللي تيدخلوا في لوكو. دونك باش تنديرو الكالكول ديال لوكو دو فيزيت دونك نقدروا نلخصوهم في 4 ديال لي زيليمون. اول élément c'est les charges salariales, les charges salariales du personnel de vente اللي تتكون فيها لي سالير يعني سالير فيكس ديال لي فوندور ولا سالاريي بصفه عامه، الفيكس والكوميسيون والبريم و لي شارج سوسيال. دونك في هاد الخانه هادي تنحسبوا الفيكس والبريم والكوميسيون وكنحسبوا لي شارج سوسيال. دوزو ليتاب الثاني ولا ليليمون الثاني. ليليمون الثاني فيه لو تيتر ديالو لي فري دو في. كاينين بزاف ديال لي فري دو في كنجمعوهم كاملين في هاد الخانه هادي وتنحسبوهم. parmi les فري اللي تقدروا تلقاو لي فري ديبيرجمون بما فيها الريستورون و لوتيل، وكاين عاوتاني لي فري ديبلاسمون، لي فري دو ديبلاسمون. puis عاوتاني يقدروا يعطيوكم فري دو تليفون. وبعد المرات كتلقاو ما تتلقاوش نتوما هاد لي فري مسمينهم ليكم، كيعطيكم فقط لي فري دو في هما جامعين لكم التوتال. يكفي انكم تشوفوا هذاك الفري دو في واش باغ جور ولا باغ موا باش تضربوه في نومبر ديال لي جور ولا في لي نومبر ديال لي موا. دابا ندوزو ليطاب الثالث ولا ليليمون الثالث اللي فيه لي شارج دو بيرسونيل ادمينستراتيف اي دو ديريكسيون. هنايا تيكون لو pourcentage ديال لو طون كونساكري لونكادرومون ولا السويفي ديال لا فورس دو فونت. من بين لي بيرسون اللي تيديروا لونكادرومون ديال لا فورس دو فونت تقدروا تلقاو لو ديريكتور دي فونت، تقدروا تلقاو لو شيف دو فونت. après عاوتاني سيعطيكم لو pourcentage du temps consacré par le secrétaire commercial حتى هي تيعطيوكم كتخدموه. après l'élément الرابع تعطيكم frais de gestion commerciale. donc frais de gestion commerciale بما فيها الفري de fonctionnement ديال هذاك السيرفيس كوميرسيال. و بيان سور هاد لي زيليمون بربعه كنجمعوهم كناخذوا التوتال ديالهم، هذاك هو لو كو دو فيزيت. دونك هذاك هو لو كو توتال دو فيزيت. بيان سور هاد لي زيليمون ماشي ضروري يكونوا بربعه، يعني يقدروا يكونوا جوج ولا غير ثلاثه ولا يكونوا بربعه ولا ما يكونوش. مهم هادوك لي زيليمون اللي عندنا هما لو كو توتال دو فيزيت. دونك هادوك هما اللي تنجمعوهم التوتال ديالهم هو لو كو دو فيزيت. دونك هكا باش كنحسبوا لو كو دو فيزيت. دونك قبل ما نبداو ليكزارسيس غادي نزيد نشرح لكم كلكو مو تكنيك باش تعرفوهم شنو هما، علاش كيصلاحوا وعلاش داخلين في لوكو. بالنسبه لا rémunération les frais de vie les charges de personnel frais de gestion commerciale هادو كاملين ce sont des coûts ou ce sont des frais ياك ديال لي فيزيت. هادو كاملين sont à la charge de l'entreprise. donc l'entreprise هي اللي تتخلصهم. donc هادو كاملين ce sont des coûts à la charge de l'entreprise هي اللي تتخلصهم. داكشي علاش كتجمع لا rémunération مع هاد لي فري مع هاد لي شارج، كتجمعهم كاملين باش كتعرف لو كو كامل.
دونك باش نبدا لكم هاد لي مو تكنيك. اول حاجه قلنا فاش كنبغيو نحسبوا لو كو توتال دو فيزيت، اول حاجه تنحسبوا لي شارج سالاريال. لي شارج سالاريال شنو هي؟ لي شارج سالاريال، لي شارج سالاريال هي اي حاجه كتوشي لو سالاريي، دونك tout ce que peut touche le salarié. قلنا لي شارج سالاريال هي اي حاجه كتوشي لينا لو سالاريي ولا لو فوندور، من بريم ومن سالير فيكس وكوميسيون وبريم ولي شارج سوسيال. دونك لا ريمونيراسيون ديجا قلنا هي سالير فيكس بلس كوميسيون بلس البريم. Après la rémunération versée, ça veut dire هذيك la rémunération اللي غادي ياخذ لي فوندور ولا السالاريي بصفه عامه اللي في لو كان، يعني ليكزارسيس اللي نتوما كتخدموا عليه، كتشوفوا لي زيليمون اللي عندكم، لي زيليمون دوني شنو عطاوكم فيكس كوميسيون بريم، مهم اي حاجه من هادو كتجمعوا لو مونطون ديالهم، هذيك هي لا rémunération versée. دونك لا rémunération versée فاش كتجمعوها كتحتاجوها باش تكالكوليو عليها لي شارج سوسيال. لي شارج سوسيال سابليكي سور لا rémunération، يعني لا rémunération دوني داكشي اللي عطاوكم، الا عطاوكم الفيكس والكوميسيون والبريم ولا شي اليمون من هادو ناقص كتخدموا بهذاك الشيء اللي عندكم، ما كتزيدوا حتى شي حاجه من راسكم. لي شارج سوسيال الا وصلتوا لو كا اللي ما عطينكمش لي شارج سوسيال شحال لو بورسونتاج ديالهم ما كتزيدوهمش من عندكم. لي شارج سوسيال كتخدموا على ليكزيرسيس، ما كتزاد حتى شي حاجه من الراس. شنو هما لي شارج سوسيال؟ كنطرح ليا هذا السؤال. لي شارج سوسيال هما دوك الاقتطاعات اللي كيتقطعوا من السالير ديال السالاري ولا ديال الفوندور اللي حنا تنديروا ليه الكالكول داكشي. لي شارج سوسيال بحالاش هي لا سوم دي كوتيزاسيون بايي بار لو سالاري، يعني كيدير هو بحال كيساهم كل شهر كتقطع له من السالير ديالو، يعني بحال الا هو كيساهم بيان سور اراديا كتعطالو كتقطع ديال لا سي ان اس اس، يعني ديال صندوق الضمان الاجتماعي، لا كاس ناسيونال دو سيكوريتي سوسيال، ولا لامو على حسب شنو عاطينو التغطيه الصحيه. امو كتعني اسيورونس مالادي اوبليغاتوار. كاينه عاوتاني سي ام اي ار، هذه ديال التقاعد والمساهمه في صندوق المقاصه. دونك هادو هما لي زيليمون اللي كيمشيو في لي شارج سوسيال. دونك هادوك الاقتطاعات كيمشيو لهاد لي زيليمون، لهاد لي اسوسياسيون. دونك نمشيو ليكزارسيس ديالنا، طالبين منا لو كو دون فيزيت. كيفاش غادي نخرجوا لو كو دون فيزيت؟ هادي غاسيو لو كو دون فيزيت شنو كيعطينا، شنو هما لي زيليمون اللي تيعطيونا لو كو دون فيزيت. بيان سور غادي خصنا لو كو توتال ديال لي فيزيت ديفيزي بار لو نومبر ديال لي فيزيت باش غادي ناخذوا لو كو دون فيزيت. صافي دير حنا محتاجين نخدموا لو طابلو كامل ونجمعوا لو كو توتال ديال لي فيزيت وغادي نقسموه على لو نومبر ديال لي فيزيت اللي دار لينا هذاك لو فوندور باش نحصلوا على هذاك لو كو يونيتير ديال فيزيت. عندنا سالير فيكس 7000 درهم للشهر، حنايا بغينا لو كو انيال وعطينا بلي كيخدموا 13 شهر. دونك حنايا غادي نديرو 7000 درهم في 13 شهر باش غادي تعطينا السالير فيكس انيال. دونك 7000 درهم في 13 موا غادي تعطينا 91000 درهم بيان سور سالير فيكس انيال. نجيو للكوميسيون. كوميسيون هي 2.5% من لو شيفر دافير réalisé. Le chiffre d'affaires هو 4 مليون، دونك غادي نضربوه في 2.5%. هذيك هي الكوميسيون ديال هذاك لو فوندور بيان سور انيال. بون سا دون 10000 درهم. نجيو للبريم. بريم قالوا لنا عندنا 3000 درهم، هذه بريم تريمستريال. قلنا العام فيه 4 ديال لي تريمستر، دونك 4 ديال لي تريمستر، شاك تريمستر فيها 3 موا. قلنا نحفظوها بالتي ار اي، تي ار اي يعني تريمستر. كاينه كادمستر، اون فوا تشوفوا ديك كيو او او و ا ça veut dire juste من 4 يعني 4 موا. كاينه عاوتاني سيمستر. هنايا البريم غادي نديرو 3000 في 4 ديال لي تريمستر، ça donne 2000 درهم. دابا غادي نحسبوا لا rémunération totale versée،
يعني اللي كياخد الفوندور على حسب لو عندنا الفيكس والكوميسيون والبريم. غادي نجمعوا التوتال ديالهم وغادي حيت غادي نحتاجوه باش نخدموا عليه لي شارج سوسيال. قلنا لي شارج سوسيال سابليكي سور لا ريمونيراسيون، ودونك ضروري من نحسبوا التوتال ديال لي ريمونيراسيون باش نحسبوا عليه لي شارج سوسيال ونسهلوا علينا الكالكول. لا ريمونيراسيون توتال هي 203,000. ابري نجيو لي شارج سوسيال عطاونا 22% من لا ريمونيراسيون. حنا لا ريمونيراسيون قلنا هي 203,000 درهم، دونك غادي نديرو ملتيبلي بار 22% ونحطو الريزلtat ديالنا. دونك 44,660 درهم. نجيو لي فري ديال ديبلاسمون. ديبلاسمون هنايا عندنا تيدير 3000 كيلومتر باغ، و عندنا هنايا chaque kilomètre تيدير فيه 2,53 درهم. دونك غادي نديرو 3000 ملتيبلي بار 2,53 غتعطينا لو مونطون توتال اللي تيخسرو في الديبلاسمون. عطاتنا 7590 درهم. هذا هما لي فري ديال الديبلاسمون. ندوزو لي فري دو repas. En ce qui concerne le repas عطاونا 80 درهم لو غوبا. يعني هاد الكوميرسيال شاك غوبا تيحط فيه 80 درهم. شحال من غوبا تيدير في العام؟ ها هي 180 et la prix 180 repas au cours de l'année. ها هي 180 غوبا في العام. دونك غنديرو هنايا لوبيراسيون ديال لا مولتيبليكاسيون وغادي نحصلو على لو مونطون اللي تيخسرو في لو غوبا انويال. دونك عندنا هنايا 14400 درهم في الفري ديال الغوبا. درنا 80 في 180. دابا نحسبوا شحال تيخسر في لوتيل. هنايا عطاونا لي سواغي، يعني شحال من امسيه تيقضيها في لوتيل. عندنا 300 درهم السواغي مع لي كليون، يعني اون سول سواغي ب 300 درهم. خصنا نعرفوا شحال من سواغي تيدير انيال. عندنا هنا رياليزي 140 سواغي بيان سور انيال. دونك غنديرو هنايا لا مولتيبليكاسيون وغادي نحصلو على لو مونطون توتال. دونك لي فري ديال لوتيل قلنا 300 في 140 غتعطينا 42000 درهم. لي سواغي كاملين كيتقاموا ب 42000 درهم. دونك دابا حسبنا لي فري دو في كاملين اللي عندنا الديبلاسمون والغوبا ولوتيل. دونك غادي نحسبوا التوتال ديال لي فري دو في باش نجمعوه مع les charges sociales ou la rémunération totale. D'accord? Donc هنا il faut faire attention. مثلا الناس اللي ما تيجمعوش الكالكول، كاين اللي ما غاديش يحط لا rémunération totale، غادي يحط غير الفيكس والبريم والكوميسيون بحال هكا. واش غيدير؟ غيجمع التوتال في الكالكول وغيخدم عليها لي شارج سوسيال وغيحط الريزلtat وغادي يحسب مثلا لي فري دو في. ملي غادي يجي يحسب لو كو توتال ديال لي فيزيت شنو غادي يدير؟ هذا اللي غادي اللي ما غاديش يدير لا ريمونيراسيون توتال، غادي يحسب لي زيليمون بلي ديتاي. فاش غيجي يحسب لو كو توتال ديال لي فيزيت غادي تكون عنده صحيحه، حيت هو ما حطش التوتال. يعني غادي فاش غيجي يدير كالكول غادي يحسب لي زيليمون بديتاي، يعني غادي يجمع الفيكس والبريم والكوميسيون ولي شارج سوسيال ولي فري دو في. دونك غتكون عنده ريزلtat لي صحيحه. باغ كونطخ هذاك اللي غادي يبقى يقاد التوتال، الا حسب لا ريمونيراسيون غيحط ليها التوتال، الا حسب لي فري دو في غادي يحط ليهم التوتال. هذا ملي غادي يجي يجمع الكالكول توتال غادي يخدم غير بلو توتال، غادي يخدم لا ريمونيراسيون توتال وياخذ بيان سور لي شارج سوسيال وتوتال ديال لي فري دو في. كاين اللي تينسى راسو بلي راه تيخدم بالتوتال. واش كيدير؟ كيمشي يحسب لي ديتاي، هو ديجا حسب التوتال وكيمشي يحسب لي ديتاي، دونك كتجي الريزلtat زايده وما كيعرفش الغلط فين كاين. دونك il faut faire attention. ملي تحسبوا التوتال ديال شي حاجه ديروا لها ماركور صافي وخدموا بالتوتال. دونك نمشيو لا ريبونس. لو كو توتال ديال لي فيزيت هو 311650 درهم. هذا هو لو كو توتال. حنا لا كيسيون طالبين منا لو كو موين دو فيزيت، صافي دير غادي نديرو لو كو توتال على لي نومبر ديال لي فيزيت. دونك غادي نهزو لو كو توتال ديال لي فيزيت ديفيزي باغ لو نومبر ديال لي فيزيت 1200 فيزيت راه كاينه في لينونسي الفوق.
هنا قالوا لينا فين تيدير 1200 فيزيت باغ an. Donc ça donne 259,70 dirhams. هذا هو لو كو دو فيزيت، يعني هذيك الزياره اللي تيدير لو فوندور، زياره وحده كتقام عليه ب 259.70 درهم. دونك جيسبر تكونوا فهمتوا. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد، ان شاء الله نخدم معكم فيديو ثاني في لا ريمونيراسيون توتال. كيف العاده لا عجبكم لا فيديو ديروا لايك و بور بلوس دو كونتوني تابوناو وخليو كومونتير الحاجه اللي بغيتوها نقدها لكم.